صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كما كتشوفوا اليوم راه تاني بايت في لوطيل وما نعستش مزيان، يعني راني مولف نعس في الخيمه في الخلا، فجابوني لوطيل مع دقدق. والبارح عيت، تمشيت بزاف من 9 الصباح حتى 7 العشيه، وانا غير كندور في البطره اللي مدينه زوينه بزاف، وراه الفيديو ديالها غادي ننزلو. اليوم انا في البطراء الجديده، يعني في المدينه في الاوتيل، وغادي نتوجه للبحر الميت. اكيد كاين الجبال، كاين العقابي بزاف، فخليها على الله وصافي. فديروا معنا ونجمعوا الحوايجات ديالنا باش نشدوا الطريق. راية المغرب عندي وانا ما فرنسيش. صافي نعلقوها ونقلبوا لها على شي تكنيك هادي باش نعلقوها. الله صافي. وفي السكن كل حاجه كنحاول نحطها في بلاصتها باش كنعقل عليها، وكل حسب الاستعمالات اليوميه اللي كنستعملهم كل نهار فكيكونوا في السكن الصغار. البيسي بورطابل ما كنستعملوش بالنهار، فكيكون في الصاك الكبير. هادشي ما كندير. الله، وهاد الصاك هذا فيه قنيله وفيه داكشي تاع الكوزينه اللي كنطيب، ولكن راه ما عمرني طيبت. ما كنطيبش، اغلبيه ناكلها عند الناس. لبست القشرت ماشي هذا، يعني هذا خصنا نرجع مزيان شميتهم، ولكن نقيين مع كنت لبستهم البارح، حطهم مع السبربيله شتي حاجه هادو ما نشمهمش خاينين. سبنتهم البارح، ولكن البارح مشيت بهم بطرق. اوكي، سالينا دابا نمشيو نخرجو من الاوتيل، نزيدو الكالا ونمشيو. صافي، احنا كما كتشوفوا ركبنا على البيكالا، نشدو الطريق دابا. بعدا عندي تقريبا 1 2 كيلومتر نزله، غادي نبقى غير نازل. 1 2 كيلومتر تقريبا غير نزله، وغنبقى غير نازل، فما عنديش مشكل. ولكن من بعد هذيك 2 كيلومتر وما كاينات طلع عامي. يلا نديرو الكاسك، ما نبقاوش بلا كاسك لان الجو برو لاصقه في الكاسك. يلا دعوا معانا نوصلوا.
ها هي بوابة البتراء. من هنا تدخلوا كتشريو التيكيت ديالكم وتدخلوا باش تزوروا البتراء. يلا طلعت اول عقبة، صعيب بزاف، ومتجهين وادي عربة في البحر الميت، ومازالين على اليسار ديالنا كتواجد مدينة البتراء. كتشوفوا كل هاد الجبال اللي كتشوفوا فيها، فبيناتها كاينه مدينة البتراء، مدينة اللي تبنات كما قلت لكم البارحة في موقع استراتيجي باش تحمي نفسها من جميع الغارات والاعداء ديالها. يلا نكمل. السلام عليكم. هذا عربي؟ انا شفته من كم عمره؟ لا مغربي. كم عمره؟ 6 سنين؟ 3 لسه صغير ما شاء الله. جيد. لأن في سباق قريب يوم 21 16. طاحت ليا تريبي تاع الكاميرا فراجع نجيبو. اوف هادي درتها على الشمس. لقيتو. الصغيرة. هاد المكان هذا، هاد الجبال هادو، هنا فين مبنيه البتراء الصغيره. والبتراء راه امتد مدينه كبيره بزاف، كتمتد على وادي موسى. وكما كتشوفوا راه بيت هناك، بيت صغير تاع الانباط. سبحان الله، فين ما كتمشي، فين ما كتوضع رجلك تلقى شي حاجه جديده. المدينه مازال ما كشفتش عن الاسرار تاعها. والأنباط عرفوا يخبيو مدينتهم وثقافتهم ويحميوها آلاف السنين، وما زالت شاهدة على التاريخ تاعهم والحضارة تاعهم. ويلا شهدوا عليا تانايا اللي غنطلع مع هاد العقبة هادي تخرى عليا. يله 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 الله. السلام عليكم. هذه هي البتراء الصغيرة، هذا هو المدخل ديالها.
سلام. كما كتشوفوا صافي ودعنا البطراء وغادي دابا لوادي عربة. تقريبا مشيت من البطراء دابا تقريبا ساعتين، وهنا كاينه البطراء الصغيره يلا دزت منها. الطريق اوكي اليوم، طلوع ونزول ماشي بحال من العقبه للبطراء صعيبه كله طلوع، مي كوميم اليوم صافا. يلا تمشيو معايا يلا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله العزيز. حياكم الله. حيا على العزيز. كيفكم؟ الله يسلمك. الحمد لله، اموركم بخير؟ الحمد لله. الله. سير. جايكم من المغرب. حياك الله. من المغرب دراجه. من المغرب؟ مصر؟ انا مغربي، جيت على تقريبا 28 دوله. ما شاء الله. الى ان وصلت هنا. الله، عندي مشكل، الرويضه ناقصه شويه من البرد، نزيد فيها ونزيد السلسله، نقلب السلوكه مع كنسمع واحد الصوت. اوكي كانت محلوله، هادشي علاش. اوكي هادشي علاش. هاد البومبه هادي كانوا عطاوها ليا في جنوب افريقيا، من احسن البومبات. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5. 1 2 3. مع كثرت ما بقيت راكب على البيكالا وليت عارفها هي بيدي، عي كنقيسها صافي كنعرف لا بريسيون اللي محتاجها. رشاها كما كانت. رشاها لبلاصتها. نزيتو البيكالا الزيت. ولكن باش تجبدها من هنا اوف شحال صعيبه. الزيت تاع البيكالا. بعدا ما كاينش تراب بزاف في الطريق. نورمالمون ما خاصكمش تزيتوها بهاد هكا الطريقه، ولكن انا دام عليه السيكان و داكشي علاش.
غسيل زيتها كلها. ايه بوحدي في الطريق هذه غادي للبحر الميت. واد عربة هو الاول، ومن واد عربة البحر الميت. قربت نفعلي. صافي. سالينا الزيات نمشيو نشدو الطريق. الله حان وقت الغذاء. طن وتحت شجرة شي يسميو هادي العرعر. علاش جيت بالضبط ليها؟ لأنها كتذكرني بالوطن، تذكرني بالمغرب. ايامات لا غوندوني في المغرب مع الدراري صحابي اللي تنحييهم. تحية للماء والزبيب و نور الدين بالقردة وكاع الدراري صحابي اللي كنت ندير معاهم لا غوندوني كاملين. فيصل الفلالي، يوسف، مولاي ادريس. خاصك تجي تغدا معايا مولاي ادريس. مرحبا بك المعلم. المراكشي كريم. الله حيد الزيت. شي واحد كيزغرت سمعتوه؟ دابا انا راه وصلت لوادي عربة وقلت نستريح واحد شويه وناكل. راني جاني الجاع صراحه، جاني الجاع جاني الجاع. نوريكم كيفاش تصوبوا الطون. كتجبدوا العيش الاردني وبحال ديال سوريا تا هو بحال ديال ديال الشام. اهل الشام كتفتو فيه بحال هكا طون، كتلويه وديروا ليه بحال هاد اللعبه هادي صافي. بغيت ندير لكم شي لعبه اخرى ولكن بركه. الله هاد الكانيطه خازنها سيمانه وهي عندي. هاد البواطه تاع الطون نقول لكم شي شهر وهي مخزونه عندي.
انت اليوم قلت راه نستعملها. مرحبا بكم، جيو تغداو. يلا وقفوا الكاميرا نكملوا غدانا ونشدوا الطريق وسيروا تغداو حتى نتوما. نجمع نفسي شويه. واو العقابي بزاف، ولكن جاي واحد الطريق داير بحال تيزين تيشكا في النزول. المهم هذا الثلث ولا الربع الثلث تاع تيزين تيشكا نمشيو معاه. كما كتلاحظوا الجبال دابا ولا اللون ديالهم كحل، اكيد غتكون جبال بركانيه. وقبل كنا جبال كلها اللون احمر ولا بني اللي كانت فيها مدينه البتراء. هنا مكان مختلف، طبيعه مختلفه. يلا نستمتع في النزول. اوف let's go down. يا بسم الله. ايوه يا باشا، فين ام الفريرات؟ كبر الدورة، ضرب الفرين، غير شوية. ايوه كبر الدورة تاني. ايوه يلا سيري. بيكالا وقع فيها مشكل، سونجمون عواجد وعقبه. انا دافع البيكالا دابا، ادفع معلم نوصل للفوق صافي ونريح نصوبها. غتاخد مني الوقت باش غنصوب هاد المشكل هذا. ولكن ما عندي ما ندير. الله نمشي نخرج على الطريق ونصوب بيكالا على خاطري باش ما نتفادى حوادث السير ونتفادى جميع المشاكل. الله صافي صافي نوقف هنا نصوب بيكالا و نكمل الطريق. اول مشكل شوف الشونجمون عواجد، توشات في شي سلك هنايا وهي تعواج. دابا الريحه نصوبوها. انا حطيت كاع الماتريال ديالي ونبداو نصوبو فيها. دابا كنقاد في الشونجمون مع عواجد كنقادها.
صافي لقيت السلك اللي فيه المشكل نصوبوه. هذا صاحبي تا هو خصي السير. يلا دخل يا صاحبي، دخل يا صاحبي. سلوكة وادخل ادخل. غير يعذبني هذا. اوكي اوكي. اخر تيست ونمشيو. changement. Fuck. Oh my god اش طرا. Fuck. طرا مشكل كبير. اوف فاك. هادشي اللي ما كنبغيش يوقع. حنا طحنا فيه. اجيو تشوفوا المشكل اللي شنو وقع تاني. ها هو هادي تهرسات. انتما الشونجمون ما بقاتش كتشد هنايا. فاك. دونك هاد لابارتي خاصها تبدل كامله. اوكي مي ديبانينا الامور ولينا لا كريس. دابا نكملوا الطريق. يلا الان سنعود الى الطريق من جديد ونشوفوا الدراجه واش كلشي فيها مريقل ولا لا. يلا نبداو نشونجيو. طلع طلع. الساعة مزيان. اوكي اوكي حد الساعة مزيان الحمد لله. الحمد لله الامور مزيانة. اوف الحمد لله. يعني
قدرنا نصوبوها في وقت وجيز الحمد لله. شكرا لله عز وجل. هيا بنا. شوفوا راه نزلت من هاد الجبال هادي، لقيت وادي عربة والصحراء قدامي والجو كيسخن. كانت نزول كله نزول، ولكن دابا الجو كل ما نزلت كل ما الحرارة كترتفع. دابا الوحدة و 46 دقيقة. باقي كنحس راسي بخير. ما غاديش نوقف لانني تغديت مع 12 و باقي شبعان، فغادي نكمل ان شاء الله. بالي طريق غادي وسط الصحراء. يلا وقف دابا بطريق واحد الشخص من قبيلة العتامنة. وقفني عطاني اللوز فواكه جافة، عطاني قرعة الماء، عطاني تانيرت كيشبه تانيرت اكاجو. انا درك نتزود بالطاقة. السلام عليكم من جديد. طاحت الظلمة وحاولت نبات هنا في واحد البلاصة هنايا، لكن رفضوا ما بغاوش، واضطريت نركب البيكالا تاني ونمشي نمشي نقلب على فين نبات. الظلمة كما كتشوف. جاب الله هاد الشارع مضوي شوية. يلا تعال. انا لقيت هاد البلاصه هادي في البحر الميت، ونازل وسط التراب والحجر حتى غنزل لتحت ونصب الخيمه ديالي. هادشي اللي عندي، نزل على البحر جنب البحر ندير الخيمه ديالي على راحتي تما. الله عيوني. شوف لي بلايصه هنايا نسرح فيها الخيمه والناس ترسل. هنا ها وين مغربي. شو جاي تسوي؟ السلام عليكم. انا بجوب العالم بالدراجه. جوب العالم بالدراجه. شو اللي معك هذول؟ هادو اغراض. شو هن الاغراض؟ خيمه حتشوفهم الان، افتحهم وتشوفهم. في معك حدة السباحه؟ لا كيف؟ انا افتح لك وشوف بعينك. طيب افتح وخذ راحتك. ننزل الله. ولا شيء ممنوع القعده. انا تاخرت اليوم، كان جيت من البتراء. انا مغربي. فقط هنا احسن. يلا هادو معاكم ولا؟ غلبكم يعطيك العافيه يا اخوان، نغلبكم فوق شوي. الدفاع المدني. طيب افتحني اغراض. افتحهم هنا.
عليكم السلام.